حكت لي عنك ابتسام واصيل. أنا هم والله أصيل قال لي ايش قد تعب يلا وصل لك وحصلك. يا حكيتي لها شلون طردتكم انت وهديل اول ما جيتوني للبيت؟ عمه أنا ما حكيت لها كل شيء، أنت تريدين تشوفيها وجهك الثاني بكيفك. يعني مرت تسود وجهي قدامها؟ ما عاش اللي يسود وجهك عمه. حبيبي عاشت ايدك على الشاي عمه. بالعافية يا عيني، هني ومري. صدق عمه انت ما متزوجة؟ لا ما متزوجة، بس هسه صار عندي ابن، اخاف عليه، اشوف نفسي بيه. انت ما حكالك عن الملاكمات اللي يسويها؟ انت احكي لي. خوش، ابني هذا اصيل بطل، ماكو منافسه يدخل بيها الا يفوز. وهذا صاحب النادي طاير بيه هيك طير طير، هداله بيت ودراجة. قالت لي ست منيرة صدق صار عندك بيت ثاني؟ مؤقت ورجعته. هسه ما علينا، احكي لي انت عنك. ايش تردين احكي لك؟ كل شيء، دراستك، لونك المفضل، الطبخة اللي تحبيها، الاكلة، المسلسلات، يعني كل شيء كل شيء اريد اعرف.